مرحبا، السلام عليكم. قبل ما نحكي بنصلي على الحبيب محمد عليه الصلاة والسلام. اخوتي بتمنى منكم كل شي عم بيتابعني يكتب لي comment، يحط لي like مشان الصفحة تقوى وشركة اليوتيوب تشير الفيديو. وإذا بإمكانك على الفيسبوك تشيره ما عندك أي مشكلة. الله يعطيكم العافية. من 3 أسابيع نزلت أنا طوق، أو بيقولوا له عقد، نحن بنقول له طوق أو عقد. شوفوا هذا هو، خلطنا له حبة، 3 حبايات، شايفين؟ هي ما صار لها 3 جمع، شوف بلشت تغلف لأنه الخام أنتيك أنتيك، مسكي ألماني، عرق برب منمشة، يعني عرق حلزون منمشة. شوفوها، هذا أصله عقد يعني طوق، شايفين؟ 37 حبة. هاي الشرابة أنتيك، 37 حبة، وحبة spare 38. شرابة فضة 9.25 أنتيك. هاي الإمامة، شايفين؟ فترة قصيرة بترجع بتغلف، بتصير نفس لون الحب. 3 أسابيع شوفوا شلون صارت. وهي الحب، عرض الحباية 13.5 ميلي، الطول 14.5. شوفوها منمشة، قطعة من نوادر، شايفين؟ قطعة من نوادر، يعني شي واضح. تفرجوا عرق ورب، قطعة أنتيك أنتيك. تفرجوا التنميش اللي عليها، شايفين؟ اللهم صل على سيدنا محمد. 37 حبة، وحبة spare 38. عم بصور هيك لأنه عم بطلع معي أوضح على التصوير. شايفين هاي قطعة؟ تفرجوا، قطعة من نوادر، فواصل فضة 9.25. هاي هي المسبحة، 37 حباية وحباية spare كهنة بالشراب الأنتيك. أنا وقت اللي كان طوق هاد، وقت اللي كان طوق أو عقد، أنا عرضته ب500 دولار. هلا مع الإمامة مع الشراب الفضة راح أعمل عليه تنزيلات وأعرضه ب500 دولار. هالمسبحة 500 دولار مع شراب الفضة مع إمامته اللي خرطنا له إياها. هذا من نفس الخامة، من نفس الحب، شوفوا مبين ظاهر يعني، شايفين العرق هذا من نفس الخامة من نفس الحب. وأنا بكفله ما بصير طق ولا بتبين إنه هي 3 حبايات إمامة، أنا كفيلة ما بصير طق. لهون وصلنا لنهاية الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله والبركاته.